صباح النور، صباح المحبة للأخت ريتا ميرسي والأب كتير. العزيز زكريا بطرس. اهلا بيك يا حبيبي. اسمح لي بهذه الكلمة يا أيها الأب العزيز. اتفضل. كلمتي عن الشفاعة. يقول يوحنا الرسول فلنا شفيع عند الآب يسوع المسيح البار. لكن إذا تأملنا في تكملة هذه الآية، وهو كفار عن خطايانا، وليس عن خطايانا فقط بل عن خطايا العالم. يوحنا الأولى 2:2. هذا ما علمنا إياه يوحنا الحبيب، يوحنا الرسول. هل هذه الآية توازي الآية التي ذكرها بولس الرسول؟ يسوع وهو الإنسان يسوع المسيح الذي بذل نفسه فداء عن الجميع، أي يعني كون يسوع المسيح هو الشفيع لدى الله أبيه بمصالحة العالم مع الله وتخليص البشر من الخطيئة الجدية. فيسوع المسيح إذن هو الشفيع بمعنى الكلمة الأصلي، وأما القديسين فهم شفعاء أيضا ولكن بمعنى الكلمة الفرعي. يستمدون شفاعتهم من الشفيع العظيم يسوع البار. هناك ناس تتساءل: ماذا تعتقدون بيسوع المسيح؟ أأنه وسيط وشفيع فقط عند الآب، أم أنه أيضا إله قادر على كل شيء؟ فإذا قلتم أنه وسيط وشفيع فقط، جعلتموه أدنى من الآب بالرتبة والسلطة والقدرة، لأن الوسيط هو الشفيع كما معلوم يكون أعظم ممن لأجله الوساطة والشفاعة، وأدنى ممن إليه الوساطة والشفاعة. هذا في حين أن الإنجيل يعلمنا أن يسوع المسيح هو مساو للآب في الرتبة والسلطة والقدرة، إذ يقول: كما أن الآب يقيم الموتى ويحييهم كذلك الابن يحيي من يشاء. لأن الآب لا يدين أحد، بل أعطى الحكم كله للابن ليكرم الابن جميع الناس كما يكرمون الآب. ومن لا يكرم الابن لا يكرم الآب الذي أرسله. وإن قلتم أنه هو أيضا إله قادر على كل شيء، ناقضتم أنفسكم، لأن من كان إلها قادرا على كل شيء كيف يمكن أن يكون وسيطا أو شفيعا؟ وشتان كما لا يخفى بين الوسيط والشفيع وبين الأصيل أو القادر على كل شيء. نعم، إن يسوع المسيح قد صار لنا وسيطا وشفيعا لدى الله الآب، وذلك لما وضع نفسه وأخلى ذاته وصار إنسانا مثلنا، مع أنه إله مساوي لله في الجوهر والرتبة والسلطة والقدرة. شكرا جزيلا انا ابو مهند، بس عشان خاطر نفسر الكلام، لان كلامك كده زي اللوغاريتمات. وهو الاله وصار الوسيط، وهو الذي وهو الاله وصار انسان. لا، نفسرها ببساطه ابو مهند شويه. احنا نميل الى التبسيط بشكل واضح. بص، المسيح من جهه الناسوت كانسان، فده انسان اقل من الاب طبعا، مفيهاش مشكله عندنا. لكن من جهة الكلمة اللي هو أقنوم الكلمة، اللاهوت الذي حل فيه، فمن جهة أقنومية الكلمة واللاهوت فهو مساوي للآب في الجوهر. لكن الإنسان هو نفسه قال كده: أبي أعظم مني، بعظمة اللاهوت عن الناسوت. فعشان ما نلخبطش الناس، وهو إله وهو إنسان، والوسيط ازاي يبقى اقل وازاي بصفته انسان كان وسيطا، مفيهاش مشكله. وانت قلت كده الايه: إذ صار في الهيئه كانسان اطاع حتى الموت، موت الصليب. شفيع واحد عند الانسان يسوع المسيح، وسيط عند الله الانسان، بيتوسط عند الاب الاعظم.
فعشان خاطر ما نتوهش الناس، المسيح له طبيعة واحدة من اتحاد طبيعتين، طبيعة ناسوتية زي البشر بالظبط طاهر، وطبيعة لاهوتية زي الله بالظبط قدوس. دي المعادلة الصعبة، وأنا بشبهها تشبيه بسيط أوي، القديسين شبهوها، قال زي الحديد، إذا حطيت الحديد في نار هيتحد بالنار ويطلع طبيعة جديدة، حاجة جديدة، حديد محمى. فالحديد حديد والنار نار، حديد يطرق ويشكل والنار تكوي وتلسع. فهذا هو المسيح. عشان خاطر ما نخشش بقى في ألفاظ لاهوتية غامضة ونفسر الماء بعد الجهد بالماء، ويبقى علم اللاهوت هو تفسير الكلام المفهوم بكلام غير مفهوم، فيبقى أولوجي ثيولوجي. لكن خلينا بسطاء، المسيح كان بسيط وجاي يعلم الناس البساطة. فالمسيح من جهة الناسوت اللي أخده من العذراء إنسان طاهر عظيم وسر التقوى، الله ظهر في الجسد، جسد إنسان، ولكن الله أقنوم العقل الإلهي، الكلمة العاقل الناطق الذي حل في هذا الجسد وتكلم إلينا، مساوي للأب. فمن جهة اللاهوت مساوي لله، ومن جهة الناسوت مساوي للبشر. شكرا جزيلا يا أخ